اليوم الاحد. هذا الماي بالشوار، وهاي الشوربة، هاي العالم جاي تاكل شوربة، وهذا الشاي جاهز يعني ترى ورا الشوربة ورا العشاء. هذا باي البطل جاي يشتغل بالشاي، وهذول خبازين. وينهم خباز؟ ها؟ هذا السراي عفوا. هاي العالم جاي تاكل. ذاك السرى مال الشوربة. شاي. هذا اسم الموكب، موكب الزهراء. وهذا مال خبز. تنسيقية وطني حقه 12/4 يوم الأحد. حتى مي يعني مي جايبين الحمد لله والشكر، مي موجود، كل شيء موجود، نحمد الله ونشكره.